400 الاورو ب contrat subarrendo، غدا من غدا يمشي بغى يستافد من ديك contrat subarrendo يلقى داخلين مع ستة د الناس، سبعة د الناس، فيها المشاكل. ولا الكره ما كيبينوش، كيبينوا. والله الا هذا الحديث المتداول قبيلة انا انا والميمه. بالله في الزنقة. سبحان الله العظيم. في والله حياته. العظيم كون كان هادشي عندنا في البلاد، والله. والله ما تلقى شي واحد علاش طالع يتغرب غتهاجروا؟ لاوروبا. انا شفت احنا الفرد ديالنا الكبير هو الابناء المجتمع يكونوا في واحد الحلة، يعني حله زوينة. خويا مهدي، ديدي في الغابه، ديدي في الغابه، هذيك غادي تقطع داك انت كتبغي ديدي. شاورنا المكان. خوتي العزاز الغابه. طيبين. لا. ال message وصل لشي مسؤولين عندهم القلب ديالهم كي كنقولوا فيه واحد شوية د الاحاسيس اللي يحسوا بهذا الشيء. خوتي العزاز الغاليين، انا بغيت نسالي هذا الفيديو هذا حيت هذا الموضوع هذا اللي جينا نهضروا عليه ما غاديش يتسال. هذه اول حاجة بحكم فهمتيني اننا عانينا. ناخذ من ديا شي حاجه، شو زين ناخذ من ديا شي حاجه. شو كيساين، شو كيساينها؟ ما كاين حدا حتى واحد. شو كيساين مولاه ولا مولات؟ هات هادي، ها هو شافني، ها هو جا لعندي. حدايا شوف. لعبت معاه ودخلت، ولكن هو والله لا دخل تما يبقى والله تما. ما دخل ولا دخل. بقى يساينات. ضوا وحده ما دارهاش. المهم كاين حبيبه دابا هاد الحبيبة هادي شكون اللي صاوبها؟ الحبيبة الغربة قول له. الحبيبة الغربة، والله يعطيك الصحة على هاد الكلمة والله. طيب هي بالقصبر قول لهم لا. والو والله ما لقيتش سميتو. الكرافس. الكرافس. والمعدنوس. ما لقيتش الكرافس ومعدنوس. هو دابا لا لا. معاها وراه جات حريره، يعني حريره. حبيبة الغربة قتلتني الوليد والله الا حبيبة الغربة. ها انتم شكون اللي صاوبها دابا هاد الحبيبة؟ انا وياك ولا كدا؟ انا وياك. بجوج. سامي جهة وانا جهة. تعاوننا عليها. ولكن انا كنصبت ودرت القوام ودرت ولا. العطية، عاود دير ولدي هادي، دير هادي، زيد هادي. هاتي اللي صاوبتيها امي مسكينه كنضحك. لا انت درتي بركة ديالياتك ديالي وزيد ايدياتك. نعم. يلا قولوا لي كي جاتكم. هي مشوفه كتبان زوينة واعرة، ولكن ماشي داك الحبيبة اللي كتصاوب الوالدة على حقها وطريقها. انت البناني تختار، المهم بنينه. عرفتي دابا باش غير هكا وتصاوبها بلا كرافس، راكم عارفين الحبيبة كتبغي الكرافس. مع ذلك المهم الريحة د الحبيبة، ها انتم شموا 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 اخويا الريحة، والله الا طالعه ديال الحبيب. شميتو ها هي زوينة ناضيه دابا. والله الا جات في المستوى تا هي. لا زوينة، الله يعطيك الصحة امي. راه العين كتاكل، راه باينة غير. سي العين كتاكل. ها هما ياكلوا المشاهدين بعينيهم. العائلة الطيبة كلوا. قبلوا علينا. كلوا واشربوا هنيئا لكم. لا قول داك الكلمة اللي كيقول نبيل. كلوا اموالكم قبل ان تاكلكم نبيل. لا والله لا. اشتغلي شوية. عطيها ربع. راني كويزينه. خليها بلاصتو. هذا البلاكار ديالي، البلاكار ديالي هذا اللي تحت ديالي. وليده راني دخلتها معايا اليوم للكوزينه. هذا ديالي، هذا ديالي. وهنايا عندي الخضرة والنعناع والربيع. كاينين جوج دلالز هنايا نتوما كتشوفوا معايا، micro-ondes، الطبيله، كوزينه فيها كلشي. وهذه ثلاجه اخرى. عندي عاوتاني هنايا هادشي اللي كاين. الوالدة هي راه معايا كتوقف معايا هاد العشية. شوية ونطفي عليها. شوية ونطفي عليها. والله يعطيك الصحة المهم تربح. يا ربي هذا ما كنطلبو من هاد الدنيا ولدي. الصلاة من هنايا. الصحة والعافية على قد العمر. أنا والجميع. سبحان الله العظيم، ديما فين ما مشيت كنلقى رايات فلسطين. اللهم انصرهم يا ربي نصرا عزيزا يا رب. الراية كترفع. الله ينصرهم يا ربي، امين. الله ينصرهم. هنايا كيتنشروا الحويجات، تغطاو هكايا على الشتا وعلى الشمس. نعم غادي نشرو. المهم كوزينه فيها كلش الحمد لله. ماكينة الصابون ها هي، هادو الحويجات ديالي هما اللي كيدوروا. ديالك وديالي. ديالي وديالك. ديالك وديال الوالدة. هي هادشي اللي كاين. هذا الشيء اللي كاين هنايا تنحط فيه هادوك. وهذا ما كان. الحبيبة هي دابا واجدة ان شاء الله، وغادي نتعشاو بها انا والميمه هاد العشية هادي. تحياتنا لكم وربي يحفظكم. بغيت نشارك معكم هاد الحبيبة هادي، حبيبه حبيبه ديال الغربة هادي، ما تنساش هاد الكلمة هادي والله الا حبيبه الغربة. Dépannage. انا كنقول الحريره، شنو كتعاودي موراي انت؟ انا نقول الحريره اخوتي، الحريره. كنقول لها الحريره، الحريره. يلا. ولد غا غير غا. غا. صافي، غنطفي عليها الوالده. اوبا، يا سلام. دابا ناضيه، نمشيو على ما يجدو هاد الحويجات. بلاتي نرجعو. اللهم صل وسلم على الحبيب. يلا ميمتي. دابا نمسح الجناب. غير خليها ميمتي، انا دابا نجي نقاد داكشي. والله ما تصاوبي شي حاجه، غير خليها عليك. لا، اجي بحالك. يلا اجي ميمتي حبيبي، الله يحفظك. انا نقاد كلشي، اجي انتي بحالك ما الله يخلي امورك، امور ولاد الامة المسلمين جميعا. كتكون شاعله واحد الشميعه هنايا، كتكون عاطيه واحد الطويكه. واع، طفات الشمعه، طفات. جليسه هنايا، ها انتوما البيت ديالي. يا ولي، شعل الضو، شعل، يشعل، شعل، شعل. صاحبي ان شاء الله ما سيدي. بسم الله، غادي نسدو. هذا منزلي. غرفتي. هذه غرفتي. انا بغيت نقول منزل امي انت، بغيت نكبر براسي. هذه الاطلاله، هذه الاطلاله. الجو راه كانت مشمشه شويه، دابا تغير. كنا زوين. امين يا ربي، امين، اللهم امين. خوتي العزاز الغاليين، تحياتي ليكم. معايا ديدي في الغربه، راه معروف ما شاء الله عليه. دخلته لعند الميمه يسلم عليها، وها هو كيهضر هو بيها وكتقمع. هلا خويا مهدي، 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 مهدي بغى يسال الوالدة شي اسئلة وهي غادي تجاوبو. نهار كبير. خص هذا الله. راه جات الوالدة عندي. الله يكبر بك الحبيب ديالي، بارك الله. الوالدة ديالي راه استاذه. الله تبارك يكبر الله، بك. راه قرات في الله المدرسه. يبارك فيك. فين ساكن؟ انا ساكن بعين نقب، انت قريتي في والله لا في عين نقبي. ابي بكر الرازي. انا مشكل قريت 11 يناير في واحد العقبة راه. 11 يناير عرفتها، جاية في العقبه. عند جهة قرايه الزم. فوق منها. انا لا، في ذاك جهة 11 تاع راسيون. عرفتها، عرفتها، ابي بكر الرازي. فين كاين المقهى ديال تما بالحاج؟ كنبيع راه الطواجن. معروف أنا بالحاج. بالحاج، الله عرفت. تما. عرفت. هذا واش كنت كنبيع قبل. 24 سنة وانا سمرت ذاك الحي هذا، الله العلي يكونوا العظيم. قراو عندك الدراري ديال العائله. اجيال واجيال. بورقاد، البورقاديه. راه البرقديه. وراه تريكس. قراو عندي ولادو وبناتو، ياك؟ وراه بورقادي تاع انا ولاد عمي راه كاملين قراو في بورقاد. تبارك الله ما شاء الله، قريت بناتو وولادو. والله الا بالله كان عندنا رئيس جمعية هو ديال الاباء، اشبه بقرية صغيره. الله. والله إلا بالله. سبحان الله على حاجه. دابا السؤال اللي بغيت نسولك امي، دابا انت بحكم التجربة هذه، شحال دابا تقريبا باش جيتي؟ تقريبا شي شهر بكا. شهر هذه. كي جاتك الغربه؟ خليني من المعاناة الناس هذيك، حنا ما كنهضروش والمآسي. المعاناة، راه اللي بغى يعرفها يجي يعيشها، حنا ما كن والله يفاجئ عليهم ماشي على كلام. الجامع هذا ما آمين يا نطلبوا، ما نكذبوش. النظام، نكذبش عليك، النظام والنظافه. تبارك الله. معليش. عيشة نقول لك هضرة داكشي معقولة. منعدم عندنا في الشوارع ديالنا، ما كنشوفوش. الله يهديهم. وهادشي اللي نقول. راه الناس تبدا منا، راه ما عطيوش حنا مسؤولية لشي والو، ولكن راه وكلها منشغل بحاله، كلها منشغل بنفسه. هذه هي الحاجات اللي زوينه. هي هذه الحاجة الزوينه، ما يعني ماشي عيني على هذيك الناس عيناك. اللي ماشي مرضيين بغينا كتسمع. نجبدو داك الامر هذاك ديال الجانب الصحي في البلاد ديالنا. الله يهديهم. الله هذه هي يهدي المعاناة اللي الجميع. كنعانيو منها. صراحة الله هي الصحه. الله، كنطلبوا لهم يحسوا بالمسؤولية وتكون الضمائر تكون حيه. كنطلبوا يولي عندهم واحد الضمائر تكون حيه، يحسوا بخوتهم المستضعفين، يحسوا بالمرضى، ويحسوا بالناس اللي هما في حاجة للمساعده. هنا غير يعني ما نكذبش عليك، لا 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 بالملاحظه ولا بالملموس. لاحظنا فيهم لا، هذا الشيء لاحظتيهم. ولمسناه، لمسناه. انا مشيت لواحد المشفى كبير زرناه، الوليد ديال الصديق ديال ولدي المهدي، وليد ديالو انس مسكين عمل واحد عملية جراحيه، باقي صغير في عمره والله الا لا هزين. واش نقول لك، شايلين لا هو ولا الاب ديالو. داك العناية والاهتمام منعدم عندنا في البلد، ما نكذبش عليك. الجانب والله إلا الصحي. منعدم. راه عندك. ما نقول أنا الصراحه. المغرب مؤخرا بغيت غير ندخل نشوف غير الطبيب، 16000 ريال خلصتها باش تدخل تشوف. تخلصها. قسما بالله باش تدخل غير تشوف، غير باش يهضر معاك. بلاش. داكشي ديال بغيت نسولو على قضية ال réhabilitation، بغيت ندير الترويض، بغيت لا نسولو لا في المغرب. رجلي. مسكين. قال لك الله غير باش تشوف يجزيك. الطبيب، باش تشوف الطبيب هنا 16000 ريال، غير باش يدير معاك consulta، مقابله، غير باش يعرف شنو عندك وكذا. غير تشخيص هكا. غير تشخيص. تشخيص المرض. مشيت عندهم هذاك الطبيب اللي جاي قبلت المركب حسن الثاني ديال اللي جاي في الطلعة ديال طريق صفرو، شنو سميتو هذاك؟ جيت المركب حسن الثاني، terrain د الماس. اه، terrain د الماس. ما حنا كاين تما الطبيب الكبير ساكنين. وكاين واحد ال privé، هذاك ال privé راه عنده واحد السمية، راه درت عليه فيديو، عندي فيديو. كاين privé تما كاين. هذاك ال privé راه داير عليه فيديو، قسما بالله لا 16,000 ويجي لهنايا. لا والله ما نكذبك. انا والله ما يعطيك، والله ما تعطيه درهم. اجي شنو عندك؟ ذاك. انا الحمد لله ما لاقيش مشاكل يعني في الجانب الصحي، كتعالج بخير وعلى هذه هي خير. الحاجة الاولى اللي الانسان كي كنقولوا كيحس بواحد الفرق شاسع اللي هو الطب. شاسع جدا جدا. كتحس ما براسك نكذبش كي عليك. كنقولوا عندك واحد القيمه، ماشي نقولوا قيمة بحال كاوري، ولكن كتحس براسك باللي بشر مرتي بالله يسر بكرشك. باي حاجه. حلاقه مشي حاجه، كيجيو ديك الساعة كي ما في كيعطلوش. الحين كيباشروك. ما كيباشروا كيعطلوش. المريض في راه الحين. تقدر تكون شافتهم الوالدة بحال انا ملي كانت شفتهم. كتلقاي l'ambulance جايبه مسكين سيد دايزة هذاك الساعة. واحد تلقاها الزين و l'ambulance كتجي حتى للدار. كنزور ولدي انا السنة الماضية فاش جيتكم وما يخليوكش تبات تما مع المريض ولا بدخول ولا. حنايا تماك المريض، سمحي لها الوالده، باش تبات معايا كانت الوالدة باش كانت كتبغي تبات معايا خاص الفلوس، خاصها تخلص باش تبات معايا. كنت كنخلص. وانا وهي خاصها تخلص باش تبات معايا، مع العلم انا راني كنت في واحد الحالة حرجه، يعني خص يكون معايا واحد هنا. الا كنتي عيان وخص يكون معاك شي واحد ضروري يا أخي. يخليه معاك اخي، او شي يخلص داك الواحد ما يخلص. وما كيخلصش المريض، عاد يخلص اللي معاه. الله يسهل عليك. حنا العائلة ديال المريض كيمرضوا في المغرب عندنا بصراحه، والله العظيم في المستشفى حتى العائلة كتمرض، خلي من المريض عندهم مريض، العائلة ديالو حتى هي كتمرض، كتزيد مرض على الجانب مرض. ديال الناس هنا ديالهم المهم حتى كي داير الناس ديالهم في المعامله، كتشوف الناس داخلين سوق راسهم ما مسوقينش. لا، المعاملة كاينه الابتسامه. لا. يبتسموا لك في وجهك، والله العلي العظيم، واخا اجانب. واخا كتكون فيهم ديك الغلة ديال الكره ما كيبينوهاش، كيبينوا. والله الا هذا الحديث المتداول قبيلة انا انا والميمه. بالله في الزنقة. سبحان الله العظيم. والله العظيم بالله. تكلمي الوالد. داك هضري. داك le profond ديالهم كيقولوا العمق من الداخل. واخا ما لان انتم حملناش. انا انتم وافدين عليهم بحال بنادم جا واستوطن. راه بيني راه كاع حنا ملي الوطن كيدخل شي واحد ديالهم عندك جديد داخلين في كي الحومة. كيقولوا دخلاء. راه في العمق راه ما غيحملوش بنادم، ولكن التعامل كيتعاملوا. علاش ديك الشيء فرض عليهم الدنيا؟ حيت كيأديو الواجب ديالهم الوالده. فرض عليهم، لان الا مشى دار معك شي حاجة د العنصرية ولا مشى دار معك شي حاجة ولا كيخاف، ما يقدرش يدير معك شي حاجة خايبه. هذا الشيء وهذاك علاش لان منضبطين. الدولة مانعاهم. بحال دابا مثلا نعطيك مثال، هنا عندنا حنا واحد القانون هنا في بيلباو يعرفوا حتى الناس المتبعين ديال هيثم هنا. بحال دابا كتلقى مثلا الناس هنا بحال دابا المغاربه، ما نهضروش حنايا على الاجانب، المغاربة مثلا هنا اللي كيكونوا خدامين légal قانوني، كتلقاهم بحال اللي كنقولوا كيخلصوا الضريبه. ديك الضريبة عند من كتمشي؟ عند الناس اللي ما خدامينش، الناس اللي كيبغيو مساعدة مثلا، كيتعاونوا الدولة باش باش حاجة يخلصوا الكرا، المساعده. يعاونوهم في ماكله وشي حاجه، كيكون شي كيعاون شي، ماشي داكشي يعني كامل مستافدين، ماشي الدولة داكشي كامل مستافدة. كدي الدولة كتستافد، الشعب كيستافد، الزنقة كتلقاها مسيقه، البلدية كتستافد، كلشي مستافد. وحنا عندنا مستافدين في بلادنا. حنا الله يهديهم، هادشي اللي امين. غنسمع عليه. هذا ما نقولوا. الله يهديهم. الله معنا ومع الجميع. ونتمناو من الله يدير لهم الله كي كنقولوا واحد الاحساس، يحسوا بالشعب ويحسوا بولاد البلاد ويديروا لنا شي هاد الشباب اللي كيعاني من البطالة ومن الانحراف. والله يهديهم. هذا هو. قسماً حنا بالله. الفرد ديالنا الكبير هو الابناء المجتمع، يكونوا في واحد الحلة، يعني حله زوينه، يعني يكون عندهم مستقبل باسم في والله العظيم حياتهم. كون كان هادشي عندنا في البلاد والله. والله ما تلقى شي واحد علاش طالع يتغرب غتهاجروا؟ من اوروبا. علاش غتهاجروا؟ كنا لقينا هادشي، انا كنهضر انا عمومي، وكون لقى هادشي هذا اللي موفر عليه هاد البلاد هادي مثلا في بلادي، والله من غدا تنهضر. علاش غتجي؟ ما تجيش. ونخدموا معاكم فاش ما بغيتو، في لبنان نصنعوا معاكم النووي الا بغيتو نصنعوا، ما عندناش مشكل. المهم نخدموا نتكرفسوا غير هو تحس براسك عندك قيمه، مشيتي للطبيب يتعاملوا معك كانسان. هذه وانت القيمة، كتلقى القيمة. مشكل غير مع ال sécurité، كتلقى مشكل مع هذيك الفرمليه، ما غير باش توصل غير عند الطبيب تشوفو خصك وقيلا الله يسمح لنا تقدر تمشي للحبس الا كان شي واحد ما كيكونتروليش راسك. ولا عدد الناس اللي تخاصموا تما مع les sécurités. والله العظيم الى الاسر كيديهم تما للسجن. الله يدير تاويل الخير، نسال الله عز وجل السلامة والعافيه. نهضروا على هذا الموضوع هذا ما غاديش يتسالى، بحكم انني واحد من الناس اللي عانوا في البلاد، يعني وعندي مرض وسنين وانا تنعاني. الله يهدي ما خلق. امين. نسالوا ان هذا الجانب الصحي يعطيه واحد الرعاية وواحد الاهميه. الناس كتعاني بزاف في البلاد. هذه هي الهضرة. انا المهم جا خويا مهدي ديدي في الغربه، خويا دابا وصديقي وكل شيء. حليله. كلام معايا الحبيب. انتم تشوفوا لقطة الفيديو. بغينا كسكسو، بغينا. والله نصورك بيا قبل النهار. والله ما كرهنا، قلتها له. والله الا ما باغي. السافي ولا هذيك اللي فيه كسكاس. ضروري. ان شاء الله. هذا فاليسيون. جا شاف معايا حريره، شافنا حريره انا ما وياه. عرفناش انا. والله. هانتوما تشوفوا لقطة الوالده، قالت لك الحريره هاد الغربة هذيك كنا انا وياها في ما ال cuisine. فيها لا كرهتش لا ما عندناش، قلنا ما غيقبلوا علينا المهدي ولدنا يقبل علينا. عجباتو الحريره دايسه. جات واخا هكا. نادي دخل سلم على الميمه العزيزه، وهي هذا الفيديو غادي يتحط وغادي يشوفوا تشوفوه. والله يحفظكم ويسهل عليكم. ومهدي تا هو كيسلم عليكم، والميمه ديما كتقدم لكم انا دائما التحية. كنسلم عليهم ربي وكنقدم يحفظكم. تحية كبيرة. حياكم. message وصل لشي مسؤولين عندهم القلب ديالهم كي كنقولوا فيه واحد شوية د الاحاسيس اللي يحسبوا لهاد انسانيه الشعب، انسانيه. لان راه كنعانيو بزاف من الطب. وتحياتي وعاش الملك. هذا ما عاش الملك، عاش الملك، وبلادنا نحبوها، كنحبوا بلادنا. السلام عليكم. مشينا ولا مازال؟ نمشي دابا نكملوا مع غير الهضرة. ما سخناش بك ولدي الله الرجال يحفظك، عزيز الغالي، الله يحفظك لوالديك. والله العظيم بحال جات وتو عندي هما في عمرهم، ربي يخليك. قسماً حتى انا بالله بحال جا عندها وليدي اخر، الله يعطيك الرضا ولدي المهدي. الا لقيتو له شي بيت اخر ان شاء الله. على الايجار تقول. يستقر ثمن منخفض على هذا، راه يعني ثمن غالي شوية. المدة ان شاء الله غير يولي يعرفوا مول الدار. يا ريت ينقصنا. لا غينقص كوني هانيه من هذه الناحية. يا ها المدة ان شاء الله غينقص، غير هو باش يلقى سكنه بحال هذه والله لا لقاها فيها الدوتشه ديالو، انت الحمد لله مرتاح. ولكن اخويا مهدي راه لا لقيت مثلا خصني نقلب نلقى شي حاجة قل، حيت 550 هي راه قاص. اخويا شوف نعطيك نصيحه، شي تقدر تلقى بيت ب ما تلقاش 300 هاد 250 الهدوء. والله ما تلقى اخويا الراحة النفسانيه في ديك الدار. انا سكنت في بيوت قسما بالله ب 250 اورو، وباش تلقى ديك الراحة النفسانيه انت جالس ومرتاح، شي حاط ماكلتك في عليك الثلاجة ما كاينش اللي ضغوطات. يقرب. الضغوطات. تحط شي لعبه في الباب ما كاينش اللي يأذيها، تدخل للدار مع الجوج ثلاثة د الليل ما كاينش اللي يأذيها، تنوض طيب مع الربعه والله ما تلقاش ديك الراحة ديالك. كيدير لك الدوش. شوف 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 على تحبات كاينين ماشي غير المغاربة كيديروها، العوازه اللاتينو الصبليون. المهم الصبليون قليل فين تلقى اللي يسكنك. انا كنهضر لك على extranjeros بصفة عامه، extranjero هما الاجانب. زين. تسكن معاه الوافدين. اقسم بالله تيقول لك دوش مرة في السيمانه. علاش؟ يقول لك كتكازطي كتضيع عليه الماء. واو. تبغي طيب غيقول لك طيب مرة في النهار، ما طيبليش مثلا في الوقيته ديال الفطور ولا غطيب مرة غطيب فيها كلش. واو. انا غنحتاج cuisine. تخليها وحده تدخل، يعني داك الراحة اللي كتقلب عليها ما كايناش. وانت يا خويا تقول لي هادشي هذا وتكري ب 100 غير ب 200 د الاورو وانت ما مرتاحش. لا هنايا صراحة مرتاح، انا كنهضر يعني الايجار مأجر غالي. راه كيشري راحته في هاد الحياة. السلام الا عليكم. كنت انا غادي نكري ب 1000 درهم مثلا غير 100 الاورو، غنكري ب 1000 درهم وعايش في ضغوطات النفس، الاخر كيدق عليك، الاخر جاي يسكران، الاخر جايب معاه شي واحد، الاخر مشغال البوليس كل ساعة داق داق داق، وانت كاري الحمد لله ب contrat ديال contrat اللهم سوبر. لك الحمد. يقول لك يا شوف لك راه الغالي وراه كذا. كنصيحه خوتي العزاز، عطيونا شنو هي contrat subarrendo. الا كاينه هنايا شي واحد كاين بيت ب contrat subarrendo ب 300 الاورو، من غدا الله يسهل عليه. 300 الاورو ب contrat subarrendo، غدا من غدا يمشي بغى يستافد من ديك contrat subarrendo يلقى داخلين مع ستة د الناس سبعة د الناس فيها المشاكل. راه انسان خصو يعرف شنو هي contrat subarrendo. راه انا دابا هو راه داير contrat هو راه عارف شنو كيقول، هما يعرفوا. contrat راه عنده الدار بسميتو هو بوحدو، شي هاد البيت راه عنده بسميتو، ما دخل معايا تا واحد. ما دخل معايا تا واحد. مشيت بغيت نخرج شهادة السكن عائلية لقيت راسي لوحدي. هو راسك بوحدك اخويا، انت غدير لي contrat subarrendo وداخلين ستة كيستافدوا منها من الريخه ولا شي لعبه، شنو اخويا انا غنستافد منها؟ ما استافدتش من بعد. contrat راه ما غدينيش اخويا حتى لبرا. يعني بغى اللهم لك الحمد. الحمد لله. المهم كنتمنى والله يطيح، هو راه مع المدة ان شاء الله راه غادي يطيح. راه كان كاري في بيت وقيلا غير ب 400 كنتي كاري فيه، لا 440 لقيتيه، ولكن قلت لي هذا الاول اللي حطناه فيه 400 400 440، ولكن ما جلستش فيه، جلست فيه سيمانه على ما ردني لهذا. هذا عجبك حسن. هذا علاش عجبني اخويا مهدي، حيت فيه الحمام ديالو لوحده. بوصه. هادشي اللي كان يدير تاويل الخير. المهم تي الحبيبه، تحياتي، تهلاي في راسك. ديال الصاد، الله يرضي عليك، الله الله يشافيك. خير. ان شاء الله. ويعافيك. على الوالدين. الصحة بالصحة، الله يحفظك. دي. المهم تنشوفوا ان شاء الله. دي في الغالب. الله يحفظك المهم. الله يعمر هذا والقلب الطيب، اقسم بالله الا الله يعمر هذا هاد. انتم راكم عارفين، انا كنت قلت لكم راه هو اللي كان سبب باش انايا لقيت الكرا هنا، الحمد لله. كي قال هو الراحة هي اهم شيء. خوتي وخواتاتي، شكرا من القلب على الدعم ديالكم وعلى التشجيع، هذا هو الدافع الاكبر اللي كيخليني نستمر، وكنشكركم مرة اخرى. نتمنى منكم الناس اللي ما مشتركينش يشتركوا، les likes خوتي، partage، تعليقات، وشكرا جزيلا لكم واحبكم في الله، والسلام عليكم.